حبيت اعملها كعملي امام بعض المشاهدين. بنجيب زيت سمسم، بس يكون زيت سمسم خام، زيت زيتون، زيت حبة بركة، زيت بابونج. ناخد مقادير متساوية في قطرة زي دي كده، ونضع الزيت 3 نقط في الفتحة و3 نقط في الفتحة مع ارتفاع الرأس إلى الأمام، وتكرر هذه العملية ويكون فيها شفاء بأمر الله عز وجل. يا روضة أنا ماشية والله يا جلي. طول في الحمام أوي يا صفا كده. هي هنا اهي. عمار طول في الحمام هو أوي. عمار ده يا عمار. مالك هيبات معانا ولا الحاج معانا؟ عمار يا بنت مالك. انت لسه بتعمل الدورة ليه؟ انت غصب اصلي عني انسان. يلا هي بس الفلوس عشان البسها ولا حاجة. يلا يلا يا حاج. هاتي المشاوي بتاعك ده لي. خد لها تعال الكليب ده كان ريحته ماشي كده صح؟ هو تتأكد انت بس بالله ما شاء الله قمتي يعني بالجواز. هو عشان هو مدفع 20 جنيه. لا انت هتدفعين. احنا بادي ما فيش انا 15 جنيه. والله هتدفع كام يا ماهر؟ تعالي يلا نمشي. انت اللي جبت لي حاجه خدت يبقى انت اللي تستحمليه. يعني الحرية لقيته كان ماسك الشنطة ورحت وبعدين قعد على